خلاونيش ندوزو الاستاذ كيدور كيدير يديكو عيني كيبقى له. صعبوا علينا، ما خلاناش ندوز فرد ديال العربيه. قالوا لي غتحطي ترى جيت الشكا تسم، ما خلاونيش ندخل. ترى جابوني البوليس ووقفوا من ما خلاونيش ندخل. انا بعدا ما دوزتش فرد العربي. جبنا واحد عندنا، حيدوا لنا الورق وخلاو التليفونات. كي داروا لا حيدوا كل شيء. غنوريك، هاي النقلة خشينا تحت سروالنا. هاي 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 هاي، خشينا تحت سروالنا هاي وداست عليهم. ده صعيب ولكن نقلنا، نقلنا وحنا نقلنا. يا سيدي حاضرنا بوحدك ما ونقلنا بعدا، هاي هاي. فهمتي، النقلة كانت دايزه ولكن اساسية واخا كانوا كيصعبوا. ايوا اساسيده ديالنا، هذوك جوج دريات اللي حدانا دازت عليهم النقله، مزوا التليفون، الوراق، داو لينا الوراق خلاو التليفون، صافي قطع. يا ربي السلامة، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي السلامة، يا ربي شي نقطة مزيانة، يا ربي مومون نجاح، يا ربي مومون. ماما اجي، ما فهمتش هاد المسألة. نشوف، لكريم 100 درهم. دابا انا نعطيك exemple. دابا انت عندك 100 درهم ياك، غتعطيني انا 50 درهم، شحال غيبقى لك؟ لا، متاخديش لي فلوسي. ولا دابا هذا غير exemple، عندك انت 100 درهم غتعطيني انا 50 درهم. لا، ما تاخديش لي فلوسي. دابا هادي غير كنشرح لك انا بطريقتي. شحال غادي يبقى عندك نتايا ملي غتعطيني انا 50 درهم من 100 درهم اللي عندك؟ لا، يلا جمعتها في العيد. انا ما باغي حتى مسألة، انا بلا ما نخرجوا هاد المسألة ندوزو التمرين الثالث. اسمعي، اول حاجة عشان لا يجيك باند لا تطلعين جسمك كامل لانك لابسه لبس خفيف شفاف. ما طلع جسمي، انا كاني موميا، وين راح يشوفوا الجسم يا ابو قلب اسود؟ قال لا تطلعي جسمك، انا اشبه الموميا اللي طلعوها في مصر. لا تطلعي جسمك، وينه الجسم اللي راح اطلع يا الملقوف يا ابو قلب اسود؟ وينه الجسم؟ هذا ملقوف قلبك اسود. كم طولك وكم وزنك؟ فيها 42 كيلو. وين؟ من اين؟ من اين 42؟ وين؟ خليني ارقص لهم، انكتم، هم يحبون رقصي. يلا خذي، ها ها، يلا قوم. يلا. حمزة، حمزة، توحشتك. حمزة، عطيني فرصة حمزة نهضر معاك. الله ينتقم منك الحقير، الله ياخذ فيك الحق. علاش قلبك قصاح حمزة؟ علاش؟ دابا القصة ديال هاد التبويطه هادي، دابا كنعرفو حنا الاسلام المسلمين، قال لك اذا شفتي منكر غيرو فمك ولا غيرو بقلبك ولا ما قديتي. تخرجت واحد الدري كيقول زيدي معايا، عطيني النمرة صحة، وقف عليا دابا ضربني وقف ليا بالطوموبيل وبغيت كطلع. قال له oui بطا واش جرك؟ قلت له صاحبي حشومه وكذا وهادي. قال لي واش غلطت انت؟ قلت له شتي راه صاحبي راه حنا زعما راه حنا رجال كاملين، ما تديش الدريه راه جاب ربي. قال لي اختي هو يعطيني زراف هنا، عاود ضربني وانا شدو هكا ولا نعاود له، ضربتو بدماغ بواط دماغ هنايا، ضربتو حليتو من هنايا، بغيت نضرب مع ديال صحابو. داف درت اللاف، داف درت اللاف، داف درت اللاف، والو ما طحتلهمش، كيبغيو يجروني والو. تقول صباو شي ما عندي فير، قاتل معاهم قاتل معاهم، خرجوا وانت شافوا بقات فيه الضربة وما يمشيو، جاو نفكوا الناس. اليوم غنهضر لكم على شي عيالات في الشكل ناضجات وفي العقل قاصرات، يلقبنا في المغرب بلقب الميمات، عندهم 8 ans. تحليل بسيط في هذا اللقب غادي تفهم فيه كل شيء. فيهم نبع الحنان المقترن بالسخاء، بسخاء الأم مع ابنها، غير هو في هذه الحالة ما تيكونش ابنها، تيكون ابن بالتبني مكتمل النمو ومكتمل الرجولة، تيكون beau gosse وسيم عاطي العين ولكن مزلوط مسكين. اختنا معذورة، بنت القاع والباع، بنت عائلة لا بأس عليها، جوجها صغيرة الراجل لا بأس عليه، دوز عليها الحراير، ماما تحت خدا ليها la fleur de l'âge، اللي بغى يوصل كيمثل عليها الحب والعاشق الولهان، وهي كتعيش معاه الفيلم بحال شي اسمهان، دايرينها بحال شي جمعية كل واحد بيستلمها شوية، كيخويو ليها الجيوب وهي كتقول لهم يلا au suivant، ما عندهاش مشكل. كدبش عليك، وما كاين الفتيات الزوينات غزالات ضروري ما تشاركش على الصداقات، دين الشبعه باغي نتصاحب معاك، هادي كلمة من هنا وكلمه من هنا، وهادشي اللي كاين. ورا البحر علاش كنجيو ليه حنا؟ ها باش نزهاو وباش فهمتي نخلقوها، نفرشوا فوطه parasol، نجيبوا معنا الدكة فهمتيني، والعشران تما وتلعب كره وحنا زوينين. هي من ناحية الفتيات، ولا ما كانوش الفتيات اش بغيتينا نديرو؟ ها اش بغيتينا نديرو؟ بغيتينا أشهد أشهد أوا أشهد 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 أشهد. شاربين عصير بالغلط، جزات اللي يشرب اللي بالثلاجة، قلنا لك لا تشرب اللي بالثلاجة. ليش تشرب اللي بالثلاجة؟ طب كيف تشرب اللي بالثلاجة؟ ضرب عليا من تحت الفوق. تمام، حنا خاصنا شي خير، تا بخير الحمد لله عايشين، تا غادي نموتوا، ترى اخرتها كاينه القبر، ترى من هنا 8 العشية ما عرفنا شكون اللي غيتزعلن، واش العثماني ولا حسني بن سليمان ولا ياجور. وكنقول لك اللي كاين انا باس ديري بيضة بيضة كحلة كحلة من الاخر. بغيت نقول لكم الحقيقة، سميتو كان واش دايرة معايا؟ درت live، كنت باغا ندير story. وحيده صحاب واش حقيقة؟ حياتي الخاصة. قولي.